خير انت كنت قايل لنا ولا ايه؟ اه ماما ادتني الورقه ديت وقالت لي اديها فانت تجيب لها شويه حاجات السوق. اه ماشي حاضر. مش عايز حاجه انت؟ ماشي حبيبي. نزل السوق كده اجيب شويه حاجات للبيت. والله بنت حلال. ايه خير؟ كل الحاجات دي بعتها لاختهم كده. بقول لك انا كل يوم على كده، كل ما اجي نازله السوق تقول لي هاتي لي حاجات معاك، انا مش شغاله عندها انا. ماشي ما انت مش هتخسري حاجه يعني. يعني ايه مش هخسر حاجه؟ مش مجهود ده ولا بتعب وبشيل؟ هي ما تنزلش هي ليه وتبعت عيالها؟ طب ما هي قاعده مع عيالها فوق، هتسيب عيالها فوق يعني وتنزل الدنيا؟ امسك كده مش هجيب حاجه لحد. يعني ايه مش هتجيبي حاجه لحد طيب؟ مش هجيب انا حاجه لحد، انا مش محكوم عليها اجيب لها حاجه، دي اوقات بتبعت لي ابنها عشان اجيب لها مخصوص، تقول لي انزلي هاتي لي. انت شايفه كده يعني؟ اه انا مش هجيب لها حاجه، انا ماليش دعوه. هي تحرك رجليها وتنزل تجيب لنفسها الحاجه اللي هي عايزاها. هي بتوفر صحتها وتتعبني انا. معلش. لا مفيش معلش، دي انا مش اول مره اجيب، ده انا كل مره على كده. ما انت مش هتخسري حاجه لما تجيب الحاجه وانت طالعه. طيب ما هي نفس الشيله. طيب بص انا بخسر تعب، بشيل حاجتها، بتروش، ببقى مش عارفه انا هجيب لنفسي ايه، وساعات بلاقي نفسي كمان بدفع فلوس من معايا، واجي اقول لها ما تدينيش الفلوس الزياده دي. طب انا ذنب انا ايه بقى؟ طب ايه يا اختي يا بنت؟ طب انا مالي؟ ما عندها عيالها. طب انا هنزل انا اجيب الحاجه دي. لا والله يعني انت هتروح تجيب لها؟ ده انا لما بطلب منك حاجه تجيبها لي ما بترضاش. طب ايه يا اختي؟ انا مش هخسرها انا عشان حاجه زي كده. طيب انت مش راضيه تنزلي تجيبي لها الحاجه، انت كده كده كنت نازله. ايه يا اختي؟ هزعلها ليه طيب عشان حاجه زي كده؟ اه زعلنا. اجيب لها انا الحاجه. يعني بدل انت ما تقعد معاها وتكلمها وتقول لها اللي انت بتعمليه ده حرام، انا مراتي مش شغاله عندك، انزلي انت وهاتي حاجتك، هاتي الحاجه بتاعتك، تقول لي كده؟ خلاص يا فاطمه انا بقول لك هنزل انا اجيب لها الحاجه وخلاص وخلصت يعني. اه طب وماله؟ مش قصه هي. وماله؟ هتلاقي ما تجيبلهاش ليه؟ اجيب لها انا الحاجه ايه؟ ده ايه الهم اللي انا فيه ده؟ انا شغاله عندها، ده انا لو شغاله عندها مش هتعاملني كده.